المغرب راه زوين الخوت. انسان كنخاطب الطبقات الدرويشه، ال pauvre، الانسان الفقير اللي ما عندوش، بطبيعة الحال راه ما يبان لك والو. تقدر بحال شي واحد كي باش ما عرفتش كيفاش نقولها، يعني راه ما يطلع لك الدم وتعصب. الواحد كيهمو ماكلتو شرابو، الواحد كيشوف الدول العظمى وكيشوف اوروبا، كيشوف البلاد ديالو، كيشوف واحد المسائل بغاهم يكونوا. فالمغرب الانسان ماشي مي يشوف راسو ما كاين والو، لا خدمة لا ردمه، يشوف راسو ما خدامش ولا كيشوف شي salaire. كتشوف انت المغرب الصاليرات فيه عاديين، خاصك تقرا ويقروك والديك بالفلوس باش تطلع انت طبيب ولا ingénieur، وكتشوف الدرويش بحال محقور وكيطراو شي امور. ما عمرك تكع على بلادك، فبلادك هذيك في قلبك، بلادك هذيك بلاد جدودك ووالديك وتزاديتي فيها. والرزق ديال الله، راه الانسان في الدين الا انطلق من هذه القضية ديال رزق الله ما عمرك تدخل لهاد القضية ديال المغرب وعلاش وحنايا وبغيت الغربة بغيت نحرق، الى درجه انه الانسان كيغامر براسو، كيغامر بالحياة ديالو في الفليك في البحر، كيغرق من اجل يمشي لاوروبا، علما انه واخا يوصل ليها ما ضامنش راسو واش يولي ملعق ولا مرفح، عاد غيبدا ويتسمى حارق. فالانسان ما يكعاش على المغرب، فالمغرب الايجابيات ديالو معروفة. غنبداو بداكشي ديال القصة القديمة ديال الحلويات غريبة وكعب غزال والماكله والصفا وكسكسو والطاجين واللحم والبرقوق والبسطيله والباستيله، والمغرب ديال الدرويش تقدر تعيش فيه وتاكل، تغدى ب 10 دراهم، تغدى ب 5 دراهم، اللوبيا، العداس، المدن والتنوع ديال المدن والتنوع ديال الطبيعة في المغرب. هادشي ديما يديروا بنادم في بالو. زعما اللي بغيت نقول، لو كانت عندك العاقه غتعيش في المغرب مالك، غتمشي اوروبا تسرى فيها، غتمشي الميريكان تسرى فيها. يا ربي يدير الخير للجميع وكل pauvre يولي مرفح. وكنتمناو من الحكومة تزيد في المجهودات ديالها، وكنتمناو هذا المغرب يزيد يتطور ونزيدو نتقدموا. وبرئاسه الملك ديال البلاد، تحية خاصة للملك ديالنا، فراه غادي والله يعطيه صحيحته. وكنتمناو هاد المجهودات كلها ال double وال double ال double، والدرويش ما يبقاش بحال ديك zéro ميكا تولي zéro فقر. نعطيو عبره والاغنياء يهبطوا لل domaine. فالمغرب مراكش، المغرب عنده السياحة، المغرب عنده الفلاحة. زعما كنتمناو ولاد المغرب راه تزادينا فيه، ولكن ال pauvre درويش مسكين موعت، كتبان الماكلة ديالك وشرابك، باغي تلبس مزيان، باغي تاكل مزيان. الله يرضي عليكم الاغنياء. message الناس المرفحين، خلي دوك المحسنين اللي كيتعاونوا والمرفحين اللي كيتعاونوا. كنهضر مع واحد الاغنياء باقي مساكن الله يهديهم، باقي ما هبطوش ال domaine. الله يرضي عليكم، تعاونوا مع ال pauvre وتعاونوا مع الحكومة، والحكومة تيتعاون معكم من ناحية الضرائب والمسائل، وتيتعاون مع شي، ونخلقوا استثمارات في هذا المجال ديال نعاونوا الفقير. ما يبقاش داكشي ديال عطينا 4 دراهم، عطينا 20 درهم، عطينا ياكل شوية، ذوقهم ديك الخبزة، لا يولي structuré داكشي. نعطيو واحد النموذج. المغرب عطى واحد العبرة بزاف المجالات، وعلما انه دولة عادية. فالمغرب بغينا يزيد يعطي عبره في هذا المجال ديال الفقر، ونحاربوا الفقراء. يعني ماشي نحاربهم ان الفقر حنا، ماشي انه زعما حنا الفقير ضده، نحاربوا الفقراء من ناحية نحاربوا الفقر. والمغرب كما قلت لكم، داك المغرب ديال البحر، داك المغرب ديال الشمس، ديال الجبال، ديال مراكش، وديال اكادير، وديال طنجه والشمال وتطوان والشفشاون واقشور ووجده والداخله مرزوقه ورزازه الافلام. يا سلام، المغرب هو تكون عندك العاقه تعيش فيه، تعيش فيه ملك.